واخيرا واخيرا والله لانتقم منهم، والله لخليهم يشربوا من دمهم، لخليهم ايديهم تتقطع ويحملوهم هن وماشيين. مين هن اصلا؟ المهم بدي اكسر لهم راسهم، بدي ابع لهم دراسهم. حلوة يا غنية. بدي إلا عن أبوهن الأساتذة والكتب. خلصنا مدرسة وخلصنا تعب، بدنا نحرقهم، بدنا نحرقهم، بدنا نحرقهم. عنا كتير كتب اليوم بدنا نولعها، كتير كتب بدنا نقطشها. ف أول كتاب هو اللي بيطلع معنا هون. أول كتاب معنا، خلينا نبلش بكتاب الفرنسي، دفتر الفرنسي. الكتاب الفرنسي ما استعملته أنا السنة كلها، ما استعملته. رح فرجيكم أول شيء شو كانت إنجازاتي الفرنسية السنة. ثورة. طيب هودي إنجازاتي الفرنسية السنة. الحمد لله رسمت منيح بساعات الفرنسي، رسمت منيح وما ضيعت ولا حصة هيك تروح إلا ما فرجي أعمالي الفنية. ما شاء الله الدفتر فاضي، في كم ورقة بس يعني. والحمد لله رح نبلش فيه لهذا لأنه حرق لي أعصابي السنة. رح نبلش فيه. تاني كتاب رح نبلش فيه هو كتاب ال chimie. ال chimie، الشيمياء، الكيمياء، ما بعرف شو بتقولوا لها. معلم بدنا نعمل عليها تجارب علمية، خلينا نشوف كيف بيحترق، كيف بيعمل، لأنه حرقوا سمينا بالمدرسة. okay. كتاب ال chimie بيتألف من كتير قصص ما بعرف شو هي. درسنا السنة chimie كله حافظ، ما عرفنا شيء بالحياة. رح نعمل تجربة إذا كان ال chimie بدنا نشوف كيف بيتفاعل السبيرتو مع المازوت، كيف بده يحترق هالابن الحرام. Let's go. أول شيء نجيب شو اسمه؟ مازوت. ماشي. ورح نجيب، رح نشوف شو بصير إذا بيولعوا. فخلينا نشوف. أول شي بدنا نكون ولعان شوي صغيرة. بس هودي سبيرتو مازوت. احترق يا كلب. ونحن رح نولع الدنيا هيك، وان شاء الله ورشة يصير. يلا خلينا ننتقل دغري للكتاب الثاني. لك لك صور صور هيدي الحركة، صور. لك كده ما هو بيجي رش. لك توصل اقعدي. ما صار شيء بقى. لا لا روق شوي. لا حلو حلو. الثاني، الكتاب الثاني اللي معنا. اللعنة دقيقة وبنرجع لكم. A few moments later. كنا عم نولع هون بس امتد الحريق لها. كنت ولعت الدنيا، الله لا يوفقك. نحن بأرض مش أرضنا، فرح ننتقل لمحل تاني. تشاو. انتقلنا لمحل تاني ومعنا هلا كتاب العربي. الكتاب العربي كتير كان سخيف السنة، ما درسته أصلا، ما فتحت الكتاب العربي. كمان كنا نرسم، كنا نعمل كتير صفين. كل المعلم وبه التبجيل كاد المعلم أن يكون رسولا. أول شيء الكتاب العربي شو بتعمل؟ أول شيء عندك خلطة سرية، أول شيء بتجيب شوية مازوت، okay شوي مش كثير، حرقنا الدنيا. بتجيب قد حق، لازم تكون شوية قليلة الدسم، بتعمل هيك مثل ال GTA على أساس يولعوا، فما بصيروا مثل ال GTA. A few moments later. صرنا ساعتين عم نحرق فيه، ما كان يحترق، هلا احترق. اتمنى قوي كتاب العربي حرق. يلا يلا يلا، اولع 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 اولع. يلا خلي خلي خلي. يلا يلا. ثاني كتاب معنا هودي له طريقة خاصة للتوليع، له طريقة خاصة للتوليع، هو كتاب بالفلسفة. فلسفة يعني تعلموك قصص بالفلسفة ما خاصة بالدنيا، بتاخد نظريات تطلع غلط، بتاخد نظرية تانية تطلع غلط، بتاخد نظرية ثالثة هي الصحيحة يا أخي، وبدك تدرسهم كلهم، بدك تحفظهم كلهم يا أخي. ما خلص أعطونا النظرية صح، خلصت القصة، ضروري أفلاطون أرسطو. تعال تعال، هذا طريقته خاصة للتوليع. هيدا بتحطه هيك، بتحطه على شكل منزل، okay؟ لأن هو منزلته كبيرة بقلوبنا. بتجيب فتيش او سراطيع مثل ما بتقولوا انتم، ما بعرف شو بتقولوا لهم. اول شي هيك، مثل ما بتعرفوا له طريقة خاصة قلنا لكم نحن. تحط فتيشة، تحطها بقلبها، خليه ينقبر يخلص، وبنولع كلنا سوا. لقول لك شو رح اعمل، لقول لك شو الطريقة المثالية كمان. بتجيب تحطهم كلهم. بيطلع معه الوان، فينا نحط الوان زياده، فيك تحط ابيض، فيك تحط حرقت ايدك، فيك تحط اخضر، فيك تحط ابيض. المهم بتعمل منظر جميل جميل للحلق، بتعمل منظر جميل للحرق، لانه اذا ما حرقتهم مثل الخلق مش رح تتعلم مثل الخلق. Let's go. بعد عنا بدنا نولعهم كلهم، مستحيل. في عندك طريقة، لأنه أنا قلبي معبى من الفلسفة، فجبنا له جبل نار. خلينا نشوف شو وضعه، شو بده يصير فيه. جبل نار عادة بنحطه بال فلسفة قيمته كبيرة عنا. نحطه هيك. شوف شو بدي يصير. شو خلص؟ صور صور. لا يعني ايش علي يعني؟ ما عليك كمان. فبنجيب له كمان. بنجيب له، بنعمل له كثير قصص هيك الطراطيع هون، تعملهم كلهم. اخي ايه لازم تحرقهم كلهم، لازم تجملهم بالحرقان. تمام، يعطيك منظر، يعطيك منظر اجمل واحلى كمان. لك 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 ولا منظر. لا عندك الجغرافيا كثير كثير قوي الجغرافيا. بتتعلم كل شيء بس ما خصه بلبنان، بتتعلم بترول ما خصه بلبنان، بتتعلم غاز ما خصه بلبنان، ما في شيء خصه بلبنان. وعندك كثير كتب نحن بناخذها، يعني كتب للدولة، ندرس بكتب تانية ما خصها فيها يعني. فكتير نظامنا حلو بالتدريس، وكتير نظامنا والمنهج تبعولنا كتير حلو، لدرجة انه عم نحرقهم قد منظر المنهج. ف خ ما فعندك هذا الطريق، هذا بده ينحرق بطريقة كمان كتير سهلة وسريعة ان شاء الله. ان شاء الله غير كل هود اللي يلا اول شي هودي بنحطهم هيك، بدك تحطهم على نار هادية لحتى تطلع الطبخة كتير طيبة. عنا بتحطهم هيك بطريقة كتير جميلة منشان يعطوا منظر ونكهة كمان للحريقة. من هودي بنحطهم على جنب. هودي هاي أهم شي، هيدي بيناتهم كلهم، هيدي إنه نولعها. هيدي it's called the fucking جوزة زنيحة. okay، وعندك هيك قصص بنحطهم كمان. فكتير رح يطلع ان شاء الله، رح تطلع الطبخة كتير طيبة ومع الشيف علي المذبوح. ماشي ماشي ماشي. عم نحطهم هيك حتى تعطينا منظر. اخر شي بنولع جبل النار. اول شي بنحط سبيرتو مشان بتعرفوا سبيرتو بيعطي نكهة كمان طيبة لل، ما بعرف انتو حسب الرغبة مثل ما بيقولوا. بنحط okay، بنجيب الشب اللي هون، بنولع هيدا الشي اللي هون. وبتستمتعوا بالمنظر. وهيك بتكون خلصت حلقتنا لليوم. ما تنسوا ال like، subscribe. الشاب اللي عم يصور تحداني انه يجيب 1000 subscribe هاي الصيفية، ف بدكم حيلا واحد عم يحضر بيعمل subscribe هلا يا اخي، بعدين شيلها، المهم اعمل هلا subscribe، شيلها بالشتوية. وما تنسوا كمان ال like، subscribe. تشاو. هاي اخر واحدة.